صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ دابا راه 8 تاع الصباح. وجدت واحد كويس تاع اتاي بالنعناع ملقم، ومشيت للحانوت جبت الحليب لياسمين وواحد المسمن كان في الثلاجة جبته سخنته. ياسمين هنا فاقت، كنعطيها من الصباح كاس الحليب، خاطر ما كتبغيش تاكل ليا الخبز، ما كتاكل والو، كتشرب كاس الحليب ما كتعاود تفطر حتى ديك 11 ولا 12، عاد كتعاود الفطور ديالها. ايوا هنا درت غسلت المواعن تاع العشاء، البارح ما غسلتهمش، والمواعن اللي ناولت بهم راجلي الغدا مع ديك الثلاثة تا هما ما غسلتهمش. كنت عيانه شوية وكان دارني راسي، وبقيت حتى الصباح عبدا تسنيت مول الحانوت تاع حل، خيت عندنا مول الحانوت، عندنا جوج موالي الحوانت حنا هكا في الدوار، عندنا غير جوج. تسنيتو حتى حل عبدا خديت كينه تاع الراس وشربتها، عبدا حسيت براسي شوية، عبدا عمرت بريرة تاعتي رديت به دماغي. ايوا هنا دازت غسلت الميانات وضربت ال potager واحد الحكة بالتيد وجابي. لهنا كنت البنات غادي نصبغ الكوزينة، نصبغ يعني غادي ندوز شي حاجة، ما نصبغش يعني شي صباغه، وقلت غادي نصبغ صافي نحيد عليا المواعن ما يبقاش الكوزينة تبقى ليا مقربله وانا كنصبغ في جي والدار كلها تروب ليا، خاطر ما غادي نجي نسالي الصباغه ونسالي الروينه غادي نسخف ويمشي لي الجهد، ما نقدرش نبقى نغسل المواعن ويبقاو المواعن يعني هكا بيتين وضالين النهار كله. لا صافي هنا دخلت طويت داك البيت اللي نعست فيه ياسمين وجمعته وساليت الكوزينة، ساليت كلشي، بقات لي غير صباغه. ايوا هنا البنات هاد الصباغه عطات لي واحد جارتي كانت صبغت بها وبقى ليها الله يجازيها بخير، صباغه ديال الماء، وعطاتني مع هذاك الملون، وكان rouleau كان عندي، وهذيك اللي كيصفوا بها الصباغه حتى هي كانت عندي. وصافي درت هاد اللوين، عطاتني واحد جوج صبيغ، واحد بال rose وهاد اللون جاي بحال الصفر، وانا درت غير شوية باش يجيني هكا بحال blanc، يجيني بحال البيج. مدوش عليا هنا البنات، عارفه تشوفوا الطواليت حالتها، وهاد الحيوطه اللي كيبقاو يشدوا ليا فيهم وكيتكرفسوا ليا، نتوما عارفين الصباغه ديال الماء دغيا كتقشر وكتحيد. صافي غادي نصبغت الدوش، ما وريتوش لكم حاجاكم، صبغتو وساليتو وحكيت، كندير كاع حاجة كنحك هو الاول، عبدا كندوز ال rouleau. هنا ما صبغتش البنات يعني الدار كلها ولا بحال الصاله راه نقية عندي، البيت تاع دوسي، البيت ديالي داكشي نقي، الصباغه غير هنا الكوزينة والدخله داكشي كتكرفص ليا الدنيا. ومع الصباغه ديال الماء لا صبنت ولا جففت ولا سيقت، الماء لا طاش ليا الحيط كتهبط ليا ديك الصباغه، كتبقى تبان الصباغه الاولى القديمة، ولا كتبان الرملة تاع الرملة ديال الحيط، خيت غير العشوائي، والناس بانين غير باغلبيه مقويين غير الرملة، يعني الرملة سي مسوسه ولا ما تقول لكم الرملة مسوسه ما ديرش عليا، يعني مقويه الرملة بزاف في البني. عرفتوا نتوما العشوائي بنادم راه ماشي هو دارك ولا شي بارطما ولا شي حاجة، العشوائي بنادم غير كيبني كلشي، يعني غير كنقرب للحيط كتبدا الرملة كتبقى تهبط وكيبقى يتفرتت ليا الحيط. صافي هنا قلت غادي نغسل غير الوجوه هنا اللي باينين وصافي، خدت الصباغه غير شوية، ما عنديش الصباغه بزاف، وهنا كنت اقتصد عليها، يعني كنبقى غير ندوز باش تقدني. اختكم راه دومين في الصباغه انا يعني كندير كلشي، يعني كنتلاح شحال من حاجة، خيت مول الدار دابا ما كيساليش، خدام الله يحسن العوان، ما كيجي حتى لديك 6:30 العشية، يعني جاي عيان، ماشي غادي نقول لي انا جاي عيان ونوض نقول لي صبغ ليا، غادي يبدا يصبغ ما يسالي عاوتاني تنصصت الليل ونبقى صباغه في يعني الليل كله. قلت علاش لا ما ندوز انا غير بوحدي، حتى الا جبتي صباغ يعني عشوائي ما عنده ما يصبغ لك، يعني تضيعي غير فلوسك وتخلصوا وداكشي تخلصي، وعاوتاني خاصك قوت صباغه وداكشي. قلت صافي ندوز غير بوحدي. ايوا هنا درت حكيت هاد الحويط، اصلا كنت غادي نصبغ، كنت ناوية غير الدوش وديك الدخلة تاع الباب، وانا نبقى الصباغه بعدا شوية تقدني، قلت ندوز هاد الحويط خيت فيه داك تاع الحموم وداكشي. وكاينين بزاف البنات كينتقدوني على الحيوط وداكشي، كيقول لك غير دوزي غير صبغي وداكشي. ملي بات ليا جارتي هكا عندها الصباغه، كانت صابغه شحال هادي، بقات عندها الصباغه في الكوزينة محطوطة، قلت ليها واش هاد الصباغه تحتاجي تصبغي بها؟ قالت لي لا راه محطوطة. قلت ليها راه انا بغيت ندوز على شي حيوطه، لا كنتي تعطيني منها شوية. قالت لي غير خودي، عطاتني هاد النص طال فيه النص، ومسكينه عطاتني الكولا ديالها، قالت لي راه كاينه الكولا ديالها تتصبغي الحيوطه تينشفوا، عبدا ديري كولا من الفوق، راه واخا تيقيس الحيط الماء ما غاديش تخسر لك ديك الصباغه، وما غاديش يعني تهبط لك مع الماء. ايوا صافي هنا كنصبغ البنات وكنخلي الحيط تينشف، وكنعاود عاوتاني ندير les couches ثاني باش تشد الصباغه مزيان، باش ما يبقاش يبانوا هكا الوساخ وداكشي. هذيك البلاصة خيت كانت كانت دايرة الفران تما وكان فيها الحموم وكانت مكرفصه بزاف. كنعاود ليها عاوتاني هكا، كنعاود ليها rouleau. هذيك تاع العطريه حليتها بالطورنوفيس، خدير لها راجلي في دوك طورنوفيسات وحيدتها وصبغت تحتها. وداك الفران يعني خط راجلي مدوز داك ال tuyau ديال الغاز مدوزو تحت ال potager، يعني الفران ما داك ال fourneau ما نقدرش نحيدو. صبغت واخا صبغت فوقو غادي نمسحو وغادي نغسلو. وهاد الحيط مكرفس عاد راه كنصبغوه، يعني صبغت قبل ما نولد ياسمين نهار ملي كنت حامله، ومني ولدت ياسمين من وراها صبغت. وهاد الصباغه الخضراء كتبقى خضراء، راجلي ملي شرا المحل شراه فيه صباغه خضراء، دايرين صباغه تاع الزيت، واخا كنصبغوهم من فوق والو، يعني خاصنا نصباغ وصبيغ فهمت. ويلا لا ياسمين كتبقى غادا وجاية الصباغه كلها كتبقى تحيد ليا من الحيط، وكنبقى نقول لها حيدي حيدي والو. صافي هنا غير كنصبغ وكنخليه ينشف ونعاود couche اخر باش كيضرقوا ليا داك الوساخ وداكشي ديال اللي في الحيط. هنا كانت بقات لي الصباغه غير شوية، ما بقاتش ليا بزاف. صافي بديت قلت نصبغ هذه اللي جات الروبيني خيط المسخره. عندي باقي ليا واحد 4 جليجات تحت ال potager، كل نهار اللي كيقول يلاه لصقهم لك حدا الروبيني هنا والو، اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا. هنا هاد السطيل عطاتو لي جارتي دابا السيمانة هو عندي، قول لي اليوم غدا اليوم غدا. صافي ملي بان لي ما مساليش وغادي نعذبو معايا، قلت صافي ندوز داكشي غير انايا، راه براك راه ماشي شي دار. المهم بعدا نغسل ولا وجهها وصافي. كي خلاتها جده قالت لي غسلي لها غير وجهها. ايوا صافي هنا دزت لهاد البلاصة كنت باقا ما صبغتهاش، خليتها هي الاخرى يعني حدا الباب. بديت غير بالدوش وبديت من الدخلة ديال الكوزينة تساليت الكوزينة صافي ودزت لهذا خليته هو الاخر. ولكن البنات والله تعييت، عرفي راه باز لهادوك الصباغه، والله الله يسهل عليهم، راه باز ليهم، راه هاد الصباغه فيها تماره. انا راه غير الحيوطه غير دوزت عليهم وعييت كاع بوبي ضرني، طرف من هكا دير من هكا دير من هكا. عرفي بديت البنات نقولي بديت مع ديك 10 يعني الصباغه ديال الكوزينة وديال الحيوطه. هاد الحيط قلت لكم بقى ليا هو الاخر، هو هذاك اللي مقابل مع داك الدوش مازال صباغته وكملته. قلت لكم بديت الصباغه مع ديك 10 البنات، لا قلت لكم ما ساليت حتى 4 تاع العشية، يلا والله حتى 4 تاع العشية. هنا خليت حتى نشفت ليا الحيوطه كلهم وبديت كندير الكولا، هذه الكولا ديال الصباغه بديت هي خليت يعني قالت لي السيدة خليتها تنشف الصباغه، بدا يدير الكولا من الفوق وبديت كندوز الكولا باش ديك الصباغه ما تمشيش ليا مع الماء، يعني لا توسخات من الفوق نقدر ندير لها غير شيفونه ونمسحها، المهم ما يقيسهاش الماء وتهبط ديك الصباغه. ايوا هنا بديت كندير في الكولا. عارفي اليد وحده ما كاينش اللي غادي يعاونك، عارفي في الغدا تم الغدا انا مع ديك 10 بديت كنغسلهم معا، درت لبنتي واحد درت لها شوية شوفان كيطيب، طيبتو لها ما بغاش تاكلو ليا، وصلت ديك 2:30 حطيتو كليتو انا وياها، هي كلت وانا كلت. صافي بقات كدور حدايا كدور عصبتني، ما تبقى ليا بلا نعاس، وتجي حتى المغرب وتبغي تنعس وفي الليل تخسر ليا ما غادي تبقى ليا فايقه. وشديتها ركبتها بقيت كندور بها بقيت كنضربها تنعست، دخلت حطيتها في البيت سديت على راكم كتشوفوا البيت سديت على عبده، جيت كملت الحيوطه ديالي وكملت كلشي. هي اصلا بما نشف الحيط مني نعست انا تقيت الحيوطه كلهم نشفوا وبديت كنعاودهم بالكولا. ايوا هذا ما كان البنات، قال لك اللي بغى الزين يصبر قريص الودين. مع كنت صبغ وخرجت الماكينة قدام باب والصباغه بقات ليا خير وداكشي، انا ما كنعرفش نصبغ، راه قلت لكم اختكم راه كتلاح لداكشي غير سنطيحه وصافي، وكانت الصباغه كطيح ليا في الارض وداكشي. وقاعد قال لي واحد جاراتي قال لي الناس مضاربين مع الحولي تي كتصبغي فرحانة بالعيد، قلت لهم لا راه انا غير ماشي مصبغ الدار كلها، راه قلت لهم راه كندوز غير الحيوطه الكوزينة كنصبغ فيها وصافي، راه ماشي شي حاجة. وثاني حاجة راه غير جارتي اللي عطاتها لي، يعني انا ما شريتها من حتى شي حاجة، يعني جا الخير قال لك فين جا الخير يقضي، يعني ما كنتش ناوي انا غير سولتها لقيتها عندها، مني قالت لي لا راه ما كنستعملها صافي عطاتها لي وقلت ندوز بها حويطه ديولي ماشي عيب. صراحة درقات لي الحيوط عارفي كيبانو دابا نقايه. ايوا هنا هزيت هذيك تاع العطريه غسلتها ومسحتها مزيان وبديت كنرد البلاصة بالطورنوفيس، راجلي فيكسها في الحيط لا طيح ولا شي حاجة، وضربت له واحد السياقه لل potager حكيته مزيان وحكيت داك ال fourneau درت ليه الو. وحكيت هذوك تاع السكر واتاي، وحكيت كلشي صافي، مسحته وغسلت المعينات اللي تغدينا بهم، ديك القويمله تاع الشوفان وطبيصله ديالي انا وياسمين. وصافي درت هنا كنسيق، خويت الماء هو الاول باش تحيد ليا الصباغه. عبدا عاودت درت جابيل ودرت اوني، عبدا عاودت سيقت. سبحان الله، مني كتنقي دارك وكتصبغيها وكتعاودي تفرشيها كيجيك واحد شنو نقول لك، كتجيك واحد الراحة، كتشوفي كلشي نقي. انا كتعجبني يعني شي حاجة نقية، ما كيعطينيش خاطري نبرك والروينه ولا الدار مشقلبه ولا تابعني شي مانط غسيل المانط ولا الماعن مسخين ولا الماعن محكوكينش بالزيت، كيجيني شي حاجة يعني فهمتي، كتجيني واخا تنبغي نشد التليفون نبغي نتفرج بحال شي حمل هازاه فوق كتافي، كيجيني راه بقى يتابعني، يعني حاجة تابعك. صافي هنا درت ثاني كروه البنات وطلقت عود الند باش تحيد ليا الريحة تاع الصباغه من الدار، حيت المراة بقات عندها ديك الصباغه وقاسه الماء بحال خنزات. وصافي هنايا ضربت الماكينة مع تغسلتها، عبد دخلتها للدار. هنا سيقت ساليت كلشي. واحد جارتي ناشره واحد المانطه بقات كتكبر هكا بالماء في الزنقة حدا الباب. ايوا هنا صافي البنات كي كتشوفوا الدوش راه غسلت ليه وجهه، المهم راه بعدا تنقى ما بقاش كما كان، والحيوطه شي ما عرفتش ما شدتش لي ديك الصباغه مزيان في الحيوطه، ولكن الحمد لله تغسل وجههم ما بقاوش كما كانوا. هنا غسلت الفران، داك الفران تاع الضو درت ليه الو، الشرجم كلشي حكيته، ما خليش الصباغه مطاشي لي في شي بلاصة. وصافي سخنت الماء ودخلت دوشت، حيت ولات حالتي كلها صباغه، وجهي شعري كلشي. صافي هنا دوشت وبدلت حوايجي وخرجت. صافي عمرت كويس ساعتي وكنتسنى غير راجلي يجي من الخدمة باش نوجدو كاسكروط. قلت لكم عارفه واحد الراحة سبحان الله كتقيم في الدار ملي كتنقى.